سلام لي زامبيسيوز، كيف عاملين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا كاملين على خير وانتم كتشاهدوا لا فيديو ديال اليوم نزولا عند طلب العديد من السيدات غادي نبارطاجي لكم لونطري ديال الدار و لا سالا مونجي كيفاش دايره منين خديت كل حاجه وفوالا، وقولوا لي الراي ديالكم. دونك فوالا، هاد لو موبل اللي انا دايره على الدخله ما جاش القياس ديالها 100%. هنا دايره كيف كتشوفوا، هنا دايره لا بلونط اللي كنت وريتكم لي فوي ديالها بداو مساكن كياكلوا العصا، ولكن سي نورمال لوطون دابا. فوالا هي هادي لا بلونط كنت قلت لكم خديتها مع واحد السيد غير هنا كيكون حدا هنا في كنسكن. وبالنسبه للكاشبو ولا البو ديالها، هذا كنت خديته من هذا البلون كنت خديته من مسيو بريكولاج، كنظن شي 59 69 درهم. سينون بوغ الموبل ديال لونطري جي شوازي هاد لو بوفي. علاش؟ قلت انه فيه هكا دي بلاكار اللي نقدر نحط فيهم بزاف د الحاجه، سورتو عندي المواعن بزاف وجا قريب من الكوزينه واخا لونطري ديال الدار. بالنسبه لهذه اللي كتشوفوا حاطه فوق منها، هذه راه نورمالمون واحد ليطاجير خديتها مع الموبل تي في، وبما انه ما جابوش لي الموبل تي في هذه بيان سور مازال ما لصقتهاش. وبما ان عندي اطفال صغار في الدار يعني يقدر طيح عليهم، تقدر حطيتها بروفيزوارمون هنايا باش كومسا كان جات زوينه وقيلا غادي نخليها بروفيزوارمون غير باش اون اتوندون ان شاء الله يجي الموبل تي في ولصقها. فوالا هاد البوفي كيف كتشوفوا، هاد اللي كيبان لكم هنا اون نوار هذيك راها زاجه، هو كله اون بلون. بغيت ندخل بما ان عندي الدار في البلون والبيبان كاملين بيضين واي حاجه بيضه. قطع هي جاتني ابل بون. بما ان كلشي عندي البيبان في الابيض، لي موبل اللي كنت خديت في الاول كلهم في الابيض. سي فري كو الابيض كيكون زوين وواحد اللون اللي كيعطي واحد البهجه للدار، ولكن بعد كيولي بحال تولي عندك الدار بحال شي كلينيك ولا شي حاجه. البلون مع البلون مع البلون مع البلون كيعطي واحد الكآبه كبيره. غيفهموني الناس اللي ساكنين في البلدان اللي كيكون عندهم الثلج بزاف. فوالا الثلج زوين، ولكن ملي كيكسر بزاف كيولي كيسبب الكآبه. راه هكاك اللون الابيض. دونك فوالا حاولت انني في لو صالون ما نديرش الخطا اللي الكبير اللي كنت درت في لي شومبر كوشي. دابا بغيت ندخل الخشب ولا اللون ديال الخشب في لي شومبر كوشي، ولكن سي ترو طار، يجي داكشي عيب، ما غتجيش لو لي في الابيض وهذيك في لون اخر. بغيف دونك قررت انني في لو صالون سوا لي طابلو باس ولا اي حاجه يكون عندي اللون هكا ديال الخشب مع اللون الابيض. كيف كنعرفوا اللون الابيض كيدخل واحد البهجه، ولكن ما يكونش كله بلون. سينون بوغ لي تروك اللي حاطه هنايا انا غادي نمشي حداه هنا غير بعد شويه باش نوريكم. ولا باش حيت هاد البلاصه ماشي كبيره بزاف، غير بعد شويه باش يبان لكم داكشي واضح. من بعد دابا غادي نقرب وغادي نوريكم كل حاجه من خديتها. سينون البلاصه اللي اون فاس الموبل اللي وريتكم نوريكم ليسباس هو هكا، يعني ماشي واحد ليسباس اللي هو كبير ولكن مزيان بوغ اونطري ديال الدار. خديت هاد لي ميغوار اديزيف، صراحه كنصحكم تاخذوهم. انا في الاول كنت متخوفه منهم بزاف، واكثر وحده شجعتني عليهم هي حنان ما سوغ. بغيت نخلي لكم لاشين ديالها، ولكن راه ما بقاتش كتحط لي فيديو. اون اتوندون ان شاء الله ترجع تحط. سينو في لا باغ دانفو ان شاء الله نحاول نحط لكم لاشين ديالها كدير شي حاجه فريمون زوينه. بون بالنسبه لهاد لي ميغوار اديزيف كيف كتشوفوا فيهم جوج الالوان، كاين لو غري وكاين الدوغي، هما راه باينين. الباكي كيجي فيه 10، وبالنسبه للثمن ديالها كيختلف الثمن، لان بعض المرات كيكون هو لو بري واقيلا انيسيال هي 135 درهم، وانا كنت خديتهم في تخفيضات وقيلا 115 درهم. بالنسبه لهذه خديت دو باكي استعملتها لهنا وشاطوا لي واحد 3 درتهم في لا شامبر دي زونفون قريبه ليهم هكا باش يشوفوا لا بغاو يشوفوا الوجهيه ديالهم وصافي، وكتعطي واحد الرونق زوين. انا دابا ان شاء الله ملي غنوريكم لي زاشا ديالي ديال اسواق سلام غادي ان شاء الله نوريكم هذوك 3 كيفاش ركبتهم. بالنسبه للبنات اللي ما عمرهم ما شافوا القناه ديالي واول مره غادي يشوفوها، كيف كيجي الشكل ديالها زوين. غيبان لكم في الجناب كاين شويه ديال الصباغه باسكو الصباغ كيف قلت لكم جينيرو، ما خلات حتى شي حاجه ما صبغها لي في الدار. معليش نشوفوا لو كوتي بوزيتيف ديال الحاجات. كيف قلت لكم ما تخافوش من هادو. انا من الناس اللي كيخاف من لي طابلو تلقاو عندي في الدار كلها، ميم سي جادور لي طابلو كنختار دوك لي طابلو اللي كيكونوا خفاف. كنخاف من لي طابلو تقال، لي زورلوج، لي ميغوار تقال، حيت دائما عندي لا فوبيا. حتى انا مشيت عند الناس ولقيت مثلا شي بلاصه محطوط فوق منها الكليماتيزور ولا اللوستر مباشر ما نقدرش نجلس فيها، ديما كتجيني ديك لا فوبي ان غيطيح ليا على راسي. داكشي علاش كنت كنخاف من هادو. ولكن صراحه راهم كيلصقوا كيعطوكم معاه واحد لي تروك اللي كيلصقون بهم. دابا انا حتى هذا
كنت باغا نخليها عاديه ولا بغيت نبدل الشكل، ما تيتحيدوش بسهوله نهائيا. ما واخا تبغي تحيديهم ما كيتحيدوش، زوينين كيجوني بحال دابا الا بغيتو ديروهم كوم تي دو لي، ما تخافوش ما تخافوش، ما كيتحيدوش. كوم تي دو لي ديروهم مثلا كوم ميغوار في لاصال دو بان، تصوبوهم في لو صالون، تيعطيو واحد الرونق فريمون زوين. يعني اللي ما عمرها ما تشجعات وخداتهم، انا كنقول غير خديهم على حسابي، انا راه اكبر خوافه. ولكن هادو فريمون ما تيحيدوش، يعني لاصقين مزيان. سينون بوغ لو لوستر ديال الدخله جي شوازي هادي. غادي نحاول نخلي لكم دابا في هاد الاي، ملي تكونوا كتفرجوا في هاد الاي في واحد الاي غتبان لكم الفوق، غنخلي لكم لي لوستر اللي خديت للدار كامله الا كنتو انتريسي، ولا لي سسبونسيون ولا لي سسبونسيون اللي خديت في الدار كامله، باش تاخذوا واحد الفكره بالنسبه للناس اللي باقيين ما خداو، ولا اللي كيبغيو يشوفوا عموما تعجبهم لا ديكوراسيون تيبغيو يشوفوا. سيروا تفرجوا في لا فيديو، خلوا لي الراي ديالكم واش توب ولا فلوب. دونك اختاريت هذه بيضاء، هذه بنات تري سامبل من ايكيا، تري سامبل، يعني كتبان عاديه. ولا لاحظتوا راه فيها هنا نقربها لكم، فيها هاد الباج. هادو راه بحال دي بوند، لي بوند اللي كنديروا في الشعر ديالنا، حيت هادو كيجيو كل وحده بوحديتها. هاد البويض كيجيو كل وحده بوحديتها ديال البلاستيك، وهادو باش كتقبطوهم يعني بحال دوك لي بوند اللي كنديروا في شعرنا، وباش كتقبطوهم يعني جات الباج مع لو بلون، دونك اوتوماتيكمون غيجي الباج مع لو بلون. وهنايا هاد لي كولور جات زوينه. انا غنحاول نشعلها لكم باش تشوفوا الشكل ديالها كي كيجي. كتكون شاعله، كتجي بحال هكا، كتعطي واحد الاضاءه زوينه. ماشي كنشكر حاجتي، بالعكس انا اكثر وحده ملي كنشري الحاجه كنقول ما زويناش. وان شاء الله ملي غندير لكم الطور في لو صالون غنوريكم شحال من حاجه اللي ماشي ما تاخذوهاش، ولكن شنو الحاجه اللي زوينه والخيبه في داكشي انا اللي خديت ولا اللي اكتشفته. سي فري كو انا صعيبه، ماشي صعيبه بمعنى ان ما كتعجبني حتى شي حاجه، بالعكس. ولكن ربما الخطا فيا انا كيكونوا توقعاتي اكثر من الحاجه اللي كنتوقع منها غتكون احسن وغتكون مزيانه وغتكون، فاذا بي اصدم. بون غادي نعاود نرجع معكم غنوريكم هنا كل حاجه شنو فيها. بالنسبه لهذا الفاز اللي هو هذا راه كيتباع في ايكيا، الثمن ديالو رخيص، كنظن 19 درهم ميم با. وبالنسبه لهادو اللي فيها، هادو سو سون با دي بلانت ديال بصح، هادو راه هادشي غير ارتيفيسيال. كنت خديتهم من ايكيا صراحه زوينين وكيعطوا ريحه زوينه في الاول، ولكن دابا ما كتبقاش فيهم نهائيا. هما تيجيو مزيانين، غير انا حاطاهم بعشوائيه. دونك هنا راه مخلطه شي وحدين واخداهم من طاتي، هي مات فاش كانت طاتي سي جو مغابيل بيان وي، وشي وحدين واخداهم من ايكيا. بالنسبه لهاد الفوتوفور واخداه من ايكيا. هادو راه كيسولديوهم بزاف، 39 درهم ماكسيموم الثمن ديالهم. هادي فيد بوش، هادي هي اللي كنت خديت من جوميا. انا غنحاول نبعد باش نوريها لكم البنات. هادي الثمن ديالها فريمون رخيص بزاف. جوميا هي راه غير اون بلاستيك بيان سور، ولكن ولا هي من تحت كيفاش عامله، هي اون بلاستيك بيان سور، ولكن لا كاليتي ديالها زوينه وما كتبانش ديك البلاستيك المعيق، كتبان بحال البورسلان فريمون زويونه. راه عاودت كومونديت وحده اخرى اون نوار وحده اخرى اون بلون. ان شاء الله مني غادي يوصلني لا كوموند جديده من جوميا راه غنعاود نبارطاجيها معكم. وبزاف البنات قالوا لي راه جوميا كتغلي، متفقه معكم، جوميا كتغلي بزاف. ولكن الحاجات اللي بالنسبه لي انا كنعرف الاثمنه، كناخذ عندهم الحاجه اللي الاثمنه ديالها هي هذيك، بحال في السوق بحال تما. ما كناخذش من عندهم الحاجه اللي كيعيقوا فيها في الاثمنه، حيت بعض المرات شي حاجات كيكونوا فوا 10 فوا كيبالغوا. بالنسبه هذا كنت خديت، بغيت الصغير والكبير. كنت فين ما كنمشي لايكيا كيبان ليا عندهم الكبير والصغير. واحد المره ملي مشيت خديت هذا الصغير، هذا الثمن ديالو رخيص 49 درهم كنظن. خديت الكبير وما لقيتش، خديت بلوتو الصغير وما لقيتش الكبير. قلت ان شاء الله المره الماجيه ملي غادي نمشي غادي ناخذ الكبير ديالو، غادي نجي نحطو هكا في الارض تيجي الشكل ديالو مزيون، واحد كبيبر مع واحد صغير. اي دوبوي ما عمرهم ما عاودوا جابوا الكبير. بالنسبه للسيدات اللي كيمشيو دائما لايكيا يقولوا لي واش نتوما فايتين خديتوهم، واش نتوما كنتو بغيتوهم ولا لا. بالنسبه لهذا هنايا حاطه هذا البخور ديالي اللي كيعجبني بزاف ودائما كنبارطاجيه معكم، هذا المبخره. وبالنسبه لهنا حاطه في هذه، حاطه الفحم هذا اللي كنديروه ديال البخور، وهاد المبخره. سينو هاد البلاطو راه غني عن التعريف، الثمن ديالو بسيط بزاف، كيتباعوا في ايكيا دائما كاينين، ما كيتصولداوش، ولكن الثمن ديالو اصلا صغير، يعني الثمن ديالو ماشي كبير بزاف. فوالا هما هادو. سينو هادي راه فيها الليد، بحال دابا الناس اللي كيبغيو ياخذوا الحاجات اللي فيها الليد من الاحسن تكون غتحطوها في شي بلاصه فيها اون بريز باش تقدروا تبرونشيوها. هنا ما كاينش البريز، خصنا ندوزو البريز، ندوزو على هاد البلاصه، خص يكون قريب ليكون بريز. انا هاد البلاصه ما فيهاش بريز، يعني الليد ما تنشعلهاش غارمون. فوالا هادي هي لونطري.
بوغ لي زاشا اللي خديت من اسواق السلام، خديت هاد لا بواط فوالا، هي درتها لي زونفون، جمعت لهم فيها لي جوي ديالهم. سو بريزونط بحال هكا. انا غنحاول نديها هنا. بالنسبه لهذه قطع دابا عاود صوتها حيت ما كانش الاضاءه مزيانه. ال سو بريزونط بحال هكذا، هي اون بلاستيك، هي بصراحه ماشي شي صحيحه ولا حاجه، المهم عاديه اون بلاستيك. جمعت فيها هاد التخربيق ديال البنوته ديالي، ما نقولش تخربيقه، تفرج الفيديو غتقلق. جمعت فيها هادشي زوين ديال هكا ديال البنيتات، لا مونطخ، المهم هادشي كامل ديالها. وخديت اون اوتر، انا حليت شجره باش تجي الاضاءه مزيانه، غادي نبدل الاتجاه باش تبان فوالا. وخديت اون اوتر اللي هي هذه، جمعت فيها هذوك الديناصورات الصغيورين فوالا، ها هما فوالا، حتى هي اون بلاستيك لا ميم شوز، لي دو تقريبا بنفس الثمن، شي 35 درهم، 35 درهم وشي حاجه فوالا. سينو بالنسبه للناس اللي ما عمرهم ما شافوا هذا البابل، هذا البنات راه ماشي كالاكس بحالو، ولكن لي ديمونسيون هذا صغر منه بزاف باش يقدر يجيني في هاد لا شامبر اللي كانت ديمونسيون بحال هكا صغيره. دونك كالاكس ما غاديش يجي فوالا. غادي نرجع هنا لو شابو ديالو، غادي نرجع ليه هنا لو شابو ديالو وفوالا. هذه غنعاود نرجع الموضع ديالها ونوريكم حاجات وحدين اخرين اللي الحاجه اللي عاود خديت هذه سيغطا كوات فوالا. نتوما كي كتشوفوا كيفاش دايره سخيخنه. وبالنسبه للون ديالها اختاريت هذا في الازرق فوالا، راها كامله دايره بحال هكا. نجي من هذا الكوتي كامله دايره بحال هكذا فوالا. هذا الثمن ديالها 449 درهم باش نكون صريحه معكم. اسواق السلام جاتني فيها التخفيضات، بالعكس جاني الاثمنه فيه غاليه بزاف بارابور لديما. هما ديما تيجيبوا حاجه رخيصه، ولكن هاد المره هادشي اللي جابوه جاني شويه غالي. شنو عاوتاني خديت هاد البلاد اللي كتشوفوا سخيخن، شوفوا من هنا كيفاش عامل سخيخن، فيه هاد الصوفه بحال هكا سخيخنه مزيان. وهذا هو الشكل ديالو، هذا كيدير 189 درهم. بالنسبه للديمونسيون غنحاول نوريهم لكم لي ديمونسيون ما مكتوبينش هنايا. لي ديمونسيون فيه 1 متر 50 على 2 متر فوالا. ها هي بالنسبه لي ديمونسيون 1 متر 50 على 2 متر فوالا. هي الشكل ديالها مزيان داخل لو بلون مع بلون مع اشنو مع البلون مع البيض. بالنسبه بغيت نهضر لكم على هاد الهوز دو كوات اللي كنت خديت من ايكيا. دابا حاليا كدير 499 درهم. انا كنت خديتها واقيلا، كنت خديتها اقل، كنت خديتها في البيريود ديال الكونفينمون، كانوا اقل في الوقت اللي كانوا دايرين فيه التخفيضات. ما كنصح حتى شي وحده تاخذها، سخونه وي ولكن كتحبب. ما عرفتش غيبان لكم من هنا كتحبب، كتولي كلها هكا. ما تعجبنيش انا هذا الشيء اللي كيتحبب بزاف نورمال، لانه واقيلا ديال ما عرفتش الثوب ديالها، ولكن كيولوا فيها هاد الشكيلات ما عرفتش واش تبان لكم. المهم كاليتي ديالها ماشي شي حاجه، سا ميغيط با 499 درهم. حرام نعطو 499 درهم في شي حاجه اللي هي كتحبب بحال هكا. سينون بوغ لا تابل مونجي جي شوازي هادي. هانتوما كيف كتشوفوا قلت لكم ما بقيتش بغيت توسكي هكا بلون بوحديتو. هادي فيها لو بلون وفيها لو بلون غير بهاد الجناب اللي كتشوفوا، ورجلين سينون رجلين ديالها والفوق ديالها كاين هكا في اللون ديال الخشب. وبالنسبه للشاز جي شوازي، انا غادي نحاول نقرب باش نوريها لكم مزيان. بالنسبه للشاز جي شوازي 3 كولور ديفيرونت. خديت هذا الموطارد باش يبهج بهج لو صالون. ابري ان شاء الله غتشوفوا لان واحد الغابيل ديال لو صالون. وخديت هذا الكري وخديت لوطر فوالا. كان هادو هما ثلاثه الاول اللي خديتهم اون دوبل، جوج من كل وحده. اون جينيرال خديت 6. رجلين ديالهم قالوا لي هاد الميطال ما تيصديش، بون جيسبر يكون ما تيصديش. بالنسبه لا طابل كتقدر تجر وترجع كبر من هكذا. الا كان عندكم بحال دابا الناس ولا شي حاجه وبغيتو تكبروها باش تهز لكم عدد كبير ديال الكراسه. بالنسبه لي شيز كيتباعوا بيان سور سيباري، كتختاري اللي بغيتي. لي شيز كنظن كاين واقيلا حتى لو نوار في هاد النوعيه ديال لي شيز كنظن. بالنسبه لي شيز الثمن ديالهم 900 درهم، كنظن 900 درهم. مؤخرا شفت في لو سيت لان داروا عاوتاني تخفيضات، جو بونس 700 درهم، رجعوا ب 700 درهم كنظن، واش 799 ولا شي حاجه كومسا. المهم انه تما نقصوا من الثمن ديالهم. انا غادي نقربها لكم باش تشوفوا لا كاليتي ديالها. بالنسبه لا كاليتي ديالها راه مزيانه. شوفوا اي حاجه الا ما كانش تهلو وكانت كتجر ولا كانت تستعمل بطريقه عنيفه راه ما كتكونش زوينه. بالنسبه لهذه اللي الفوق كنقلب لها على داك القلوعه، ماشي القلع، واحد لا
كتكون ديال البلاستيك، كتكون هي ايبيس بور بروتيجي لا طابل. بور مون كا ما نقدرش ندير زاجه، لان الزاجه راكم عارفين ماشي حتى بالنسبه للدراري الصغار، حتى بالنسبه لي انا مالا ضغواط بزاف. دونك بالنسبه للزاجه لا، صعيب الحال، نخاف تهرس، نخاف تتحرك، لان ما غاديش تكون لاصقه. سورتو هذه اكستنسيبل، يعني كتجر. دونك ديفيسيل ملي كتجر من هنا، هاد البلاصه هانتوما كيف كتشوفوا راه كاين بحال واحد الفتيحه من هنايا، وكتجر باش كتكبر ولا كتعاود تصغر عاوتاني. بالنسبه للوسط ديالها حاطه هاد الشيء غير هكا عادي. فوالا هاد لا بيتيت بلانط وهاد الشيء. دابا غادي نهضر لكم على لا كاليتي ديال الكراسه بحكم تجربتي الصغيره. دغيا اولا كنطيح. اولا دغيا كيطبعوا. ثانيا الا تكتبوا بالستيلو، واخا ما عرف شنو هاد لو برودوي ما تيحيدهمش، انا طبعوا لي بالستيلو. ثاني حاجه كيدخل بحال دابا الا كنتو كتاكلوا شي حاجه، كيدخل الماكله كتدخل هنا في هاد الجنيبات، ها نتوما اللي كتشوفوا في هاد البليصه، في هاد الجنيبات. دونك الواحد الا خدا هادو يرد معاهم البال وصافي. كناكلوا فيها، ماشي ما تناكلوش فيها، كناكلوا فيها بشكل يومي، وحتى لي زونفون معانا وكلشي كنحاول نتهلا فيها وصافي. كنحاول راه كل حاجه كدوز الوقت ديالها. بالنسبه للستيلو بعدا هاد لي دو اللي في الموطارد بجوجهم طبعوا بالستيلو. هادي ستيلو ما خليت ما درت ما عرفتش، خصني نمشي لمسيو بريكولاج نقلب على برودوي بحال هاد الكوير، هو ماشي كوير ديال بصح، نحاول نقلب على شي حاجه اللي تقدر تحيد ليا الستيلو. دونك هذه هي الحاجه الاولى. كتجمع تما ليميات كيتجمعوا في داك القنت كيف قلت لكم اللي هيها هي بصراحه. حتى هنا عمر ليا بالستيلو من هاد القنت، راني عنده الدراري الصغار دائما يتوقع في هادشي. عمر لي عاوتاني هنا من ستيلو، وعاود هاد البلاصه بالستيلو. ما عرفتش كيفاش غادي نحيدهم. كيف قلت لكم غادي نحاول نمشي لمسيو بريكولاج. ما كيبغوش يضغطوا بشي حاجه، بحال بعض المرات كيدفعوهم الدراري شو كيضغطوا بحال هكا. دونك خصكم تردوا معاهم البال بزاف. انا عاود نجيبها لكم من هاد القنت باش تشوفوا كيفاش كتجي. هي صراحه الشكل ديالها ولا المنيظر ديالها ولا فاش كتجي فريمون زوينه. فوالا البنات هذا الشيء اللي كنت باغا نوريكم. سينو كلشي مناش خديتو هادو خديتهم حتى هما من كيتيا. كيتيا جيون اللي كاينه في بوسكوره. كنت باغا نوريكم حتى الموبل تيفي، لان حتى هو تيجي مداير معاه بالحق مازال ما صيفطوليش. بالنسبه لو سيرفيس ديالهم زوين، ولكن عطلوا عليا لي موبل، ولا كل مره كيجيبوا لي حاجه. انا خديت كلشي مجموع وقلت لهم بالحرف انا بغيت كلشي يجيني في مره واحده. كانت شي حاجات عاد غتجي، شي حاجات قلت لهم حتى تجمعهم كاملين وصيفطوهم لي في مره. اتصلوا بيا المره الاولى جابوا لي لي كانابي اللي في الكغي، راه كنت خليت لا فوتو ديالهم في انستغرام. داز 3 جور جابوا لي غير الكراسه بوحديتهم مع مع اون طابل باس. دازت عاوتاني 3 سيمان مشيت درت اون ريكلاماسيون، ولكن بصراحه الناس اللي تما مشيت معصبه. ولكن واحد السيده تلاقيت مع سميتها غيتا، زعما تبارك الله عليها، الا ابسوربي ديك لا نيرفوزيتي وكلشي، وقالت لي انا غنتريتي هادشي ولاندي غيكون عندك. افيكتيفمون لاندي الصباح كانوا عندي لو ريست كامل صوف الموبل تيفي. قالوا لي الموبل تيفي كلهم اللي وصلوا كاسي. دونك حتى المره الماجيه مني عاودوا يصيفطوهم ونعاودوا نصيفطوها لك. حنا كنتسناو الى اجل غير مسمى، داكشي علاش تعطلت لكم في التور لو صالون كامل. فوالا كانت هذه هي لا فيديو ديال اليوم. جيسبر انكم تكونوا استفدتوا، تكونوا شفتوا شي حاجه زوينه، تكون عجباتكم. سينون هادي بزاف غيسولوني بالنسبه لهاد البلاد اللي حاطه هنا في الجناب لي اونوار. هادي صوبتها لي حنان ماستر. حنان ماستر تبارك الله عليها حادقه. هادشي كتمشي كتفصلو، كتشري الثوب وكتقاد وكتصوب. بغيف هذا صوبته لي حنان، وكنت كنحطو سور لو لي، ولكن هنا جا زوين. واخا لي كانابي اونغري جات زوينين. وبالنسبه للموطارد هاد الخديديات كيعطوهم مع هاد لي كانابي. ان شاء الله هاد لي كانابي حتى نكملهم ونصوبهم ونقادهم مزيان، وغادي نصوب لكم، غادي نوريكم الديتاي ديال كل حاجه، كيفاش حطيتها، كيفاش حاجه كلش استفتها. ماشي كل مره نوريكم تخربيقه ولا كل حاجه منين جات. فوالا حتى لهنا الفيديو ديال اليوم كتسالى. كانت معكم ايمان لا مامون امبيسيوز. خليتكم في راحه الله. تشاو.